السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نكملو ان شاء الله هذا الفيديو بلا سويت ديال سميتو الامتحان اللي درنا ديال سميتو الامتحان التجريبي ديال البكالوريا التجريبيه. دونك كنت نسيت ليكزيرسيس 4 ما صوبتوش، دونك غادي نديرو التصحيح ديالو. اذا عندنا سوا اف لا فونكسيون ديفيني sur 1 plus l'infini par f de x égale x au carré moins 3x plus 5 moins على x ناقص 1. Donc هما يقولك déterminer les valeurs de a et b telles que f de x اللي هي هذه غتساوي x ناقص a زائد b على x ناقص 1. دونك الهدف من هذا هو نعرفو نساء a و b، ولكن الهدف الأصح هو باش نعرفو سميتو الطريقة بحال اللي كنفرقو المقامات باش نقدرو نديرو لا فونكسيون بريميتيف، لان كيكون الاس الفوق كبر من الاس التحتانيه ما يمكنلكش دير لا فونكسيون بريميتيف الا عرفتي كيفاش تفكك المساله. دونك اول حاجه حنايا غادي نحاولوا نبينوا اكس، نبينوا الا والبي، والحاجه الوحيده باش يمكننا نبينوا الا والبي هي اننا غادي نقبطوا نحاولوا نبينوا كيف هنايا نوحدوا المقامات اكس ناقص ا ونكتبوا الفوقاني على شكل هذا الفوقاني هذا باش يمكننا نعرفوا الا والبي بس. دونك اول حاجه كنديرو باش نعرفو هادشي هي اننا غادي ناخدو هاد اكس ناقص ا زائد بي على اكس ناقص واحد. دونك غادي نديرو لهم مقام موحد اللي هو اكس ناقص ا. دونك هذا غنضربو في اكس ناقص ا، اكس ناقص ا ها هو زائد بي، لان بي عندها نفس المقام، اللي ما عندوش نفس المقام كنضربو فيه، كنضربو في المقام. دونك الا نشرت غنلقى بان اكس في اكس اكس مربع، اكس ناقص ا ناقص ا اكس ناقص واحد، عاود غنضرب هذا في هذا وهذا في هذا، ناقص واحد في اكس هي ناقص اكس، وناقص في واحد في ناقص ا هي زائد ا، ونزيد بي اللي كاين هنا وندير اكس ناقص واحد. دونك اوتوماتيكمون هنا دابا ولات عندي فونكسيون بحال تقريبا بولينوم، خصني غير نبينها. دونك ها هي اكس مربع، عندي الاكس هنا والاكس هنا غادي نعمل به. دونك اش غنعمل انا؟ غنعمل بالناقص اكس، دونك غتبقى لي هنا ا وهنا تبقى لي واحد، دونك ا زائد واحد الا عملت بناقص اكس. دونك زائد ا زائد بي غنديرهم بين قوسين على اساس انهم سي. دونك باش غتلاحظ بان نلاحظوا بان هاد اكس مربع ناقص ا زائد واحد اكس زائد ا زائد بي شنو ولات عندي كتساوي؟ يعني بحال اللي كتساوي هاد العدد اللي هنايا ها هو الفوقاني، لان عندهم نفس المقام غتساوي هاد الفوقاني اللي هو اكس مربع ناقص 3 اكس زائد 5. دونك الاكس ها هي الاكس الاخرى ها الاكس الاخرى، وبقات لنا الاعداد الاخرين. دونك لاحظ هنايا شنو عندي ا، وهنا عندي ب هي ناقص 3، والا هنا هي واحد، والسي هنايا هي 5. دونك ندير واحد القوس وغادي نبدا نكافئ الاد هذا مع الاد هذا. شنو غنلقى؟ غنلقى واحد واحد. دونك لاحظوا بانها متعادله. شنو غنلقى؟ دونك بيد هذا راه عندي الناقص والناقص، غناخد غير هذا الشيء اللي في الوسط. 3 هنا كتساوي ا زائد واحد، دونك ا زائد واحد كتساوي 3. دونك شنو غناخد هنايا؟ ا زائد بي كلها كتساوي السي اللي هنا هي ا زائد بي كتساوي 5. دونك نكافئ. دونك هنا بقى كيهمني ا اللي كنفتش عليها هي تساوي، نصيفط لواحد اللي تولي 3 ناقص واحد، وهنا غادي تولي عندي بي كتساوي، نصيفط ا لهيه تولي 5 ناقص ا، كيبقى لي غير نعرف شكون هي ا. دونك ا بانت هي جوج، دونك بي هي 5 ناقص جوج. دونك هذا يكافئ ان ا تساوي جوج و بي تساوي 3. دونك صافي بينت ا والبي. دونك ممكن نكتب الكتابه ديال هنا، ممكن نكتبها على شكل 3 اكس ناقص ا اللي هي جوج، وهنا بي تجي 3. دونك غادي تكون في السؤال الثاني. دونك بالنسبه لا كيسيون 2
غادي نلقى بانهم كيقولوا لي on déduire les fonctions primitives f de x de la fonction f sur 0 plus l'infini. دونك باش ندير اون ديديكسيون، شنو دابا كتولي عندي f de x ولات x ناقص a اللي هو جوج زائد b على x ناقص واحد. شكون هو b؟ هو 3. دونك هكا ولا سهل عليا انني نعرف لا فونكسيون بريميتيف ديالي. دونك شنو قلت بان بالنسبه لهاد x ناقص جوج غنخدم العلاقه ديال x اس n اللي كتقول x اس n بلس 1 سور n بلس 1، وغنخدم العلاقه اللي كتقول لي كل كونستانت عندك كتضرب في x باش كتلقى دونك بلس اون كونستانت. دونك حنايا كنفتشو دابا فين في البريميتيف. دونك بالنسبه للجوج عندي هاد x غتولي هي x مربع على جوج لان عنده واحد، غنزيد له واحد ونقسم على جوج. دونك ناقص جوج غنضربها في الاكس زائد هادي شنو ولات لي 3 على اكس ولات من كتساوي العلاقه ديال اف بريم على اف. دونك كاين اللي كتعطيني شنو ln ديال اف في القيمه المطلقه. دونك بقى لي غير نحسبها شكون هي عندي 3 على اكس ناقص واحد. دونك كيف كنقولوا حنا 3 راه مضروبه في واحد، لاحظ لان الاشتقاق ديال اكس ناقص واحد كيعطيني واحد. دونك بحال اللي كتقول 3 مضروبه في اكس ناقص واحد على اكس ناقص واحد دونك بريم. دونك كيفاش كندير؟ ها كنقبط هادي بوحدها كنشتقها في الوسط ديالي كنلقى بان الاشتقاق ديالها هو واحد. كنرجع كنشوف هنا باش نبين اف بريم هنا كنلقى بان 3 ماشي هي هادي. دونك غادي نقول 3 في واحد هي 3 نيت بحال اللي كنبين داك الواحد وكنعوضو باكس ناقص واحد بريم. دونك من هنا كنا نقولوا بان الداله ديال هذه 3 كونستانت بانت صافي، الا كانت واحد الكا كتبقى وتبان لنا الالين ديالاش القيمه المطلقه ديال اكس ناقص واحد. دونك نرجع سميتو نرجع ل اف دو اكس ديالي غادي ندير 3 الين ديال اكس ناقص واحد دونك وندير بلس اون كونستانت صافي. بالتالي هنا بينت لا فونكسيون بريميتيف ديالي اللي هي اف دو اكس ماشي اف اكس صغيره. دونك السؤال الثالث غادي يقولك ديتيرميني لا فونكسيون بريميتيف جي دو اكس افيك جي دو جوج كتساوي صفر. يعني اولا هنا كانوا يقولوا اف ديال بحال كيقولك اف دو اكس يعني راه ما كاينش شي تغيير. دونك دابا هما علاش داروك هادي باش تبين حتى ديك لا كونستانت ما تبقاش. هاد لا كونستانت اللي درنا هنايا حتى هي غنعطيوها القيمه ديالها. دونك شنو غادي تجي تقول؟ غتقول بان السؤال 3 شنو غادي ندير؟ غادي نقول بالنسبه لاف ديالاش قلنا ديال جوج ايكالا زيرو يكافئ ان فيما كان العدد عندي اكس غنعطيه جوج. دونك هو جوج اس جوج على جوج ناقص جوج مضروبه في جوج زائد 3 الين ديالاش ديال القيمه المطلقه ديال جوج ناقص واحد زائد اون كونستانت هذا يساوي صفر. دونك الى لاحظت هنا عندي 4 على جوج تساوي جوج غنقسم من 4 تبقى ناقص جوج هذا يكافئ ناقص جوج زائد 3 الين جوج ناقص واحد هي واحد القيمه المطلقه ديالها تبقى موجبه. دونك هي الين ديالاش ديال واحد زائد لا كونستانت غتعطينا صفر. دونك هذا اش كيكافئ؟ هذا يكافئ ان هذه كتساوي صفر غتمشي لنا هذه كلها للصفر وتبقى ناقص جوج ناقص جوج زائد لا كونستانت كتساوي صفر. هذا يكافئ ان ناقص جوج زائد لا كونستانت غتساوي لنا صفر. من هنا نعرف بان لا كونستانت كتساوي صفر جوج اللي غتولي جوج. دونك لا كونستانت ها هي وبالتالي غنقول اف دو اكس شكون هي اكس او كاري سور دو اللي كانت عندي ناقص جوج اكس زائد 3 الين قيمه مطلقه د اكس ناقص واحد لان ما معروفش المجال لان خصنا يعطينا الاعداد اللي اكس كتحقق لنا مع الواحد اعداد موجبه. دونك زائد لا كونستانت اللي هي جوج وبالتالي هذا هو السؤال ديالنا الثالث. دونك احنا بينا اف دو اكس كامل. دابا هادي الا شديتيها ودرتي لها الاشتقاق لقبتنا هادي ودرنا الاشتقاق راه ما غادي تكون الا هي اف دو اكس. دونك لقبت اف بريم دو اكس
ودرت لها الاشتقاق غنحصل على اف دو اكس. دونك ما كاين حتى مشكل نتاكدوا من ان دابا لحد الان هنا سال التمرين، ولكن حنا نتاكدوا واش فعلا العمليه ديالنا صحيحه ولا لا. غنشدو اف كبيره بريم دو اكس وغنديروها كتساوي اكس مربع على جوج ناقص جوج اكس زائد تلاتة، وبالتالي الالين ديال اكس ناقص واحد زائد جوج دونك يساوي. دونك كلها غادي نديرو لها الاشتقاق. دونك هذه هي جوج اكس الا اشتقيناها على جوج، هي مشات جوج مع جوج، هنا تمشي الاكس تبقى جوج، هنا غتبقى تلاتة، والالين د اكس كنعرفوه انا اللي في الوسط ديالو خصنا نشتقوه على كنديروه من تحت عاود في الجذر زائد جوج كونستانت تولي هي صفر. دونك غتبقى لنا اكس ناقص جوج زائد الاشتقاق ديالها تولي واحد، هي تلاتة على اكس ناقص واحد، ودونك غتساوي لنا اف دو اكس. دونك هي اف بريم كتساوي اف دو اكس، اي ان اف بريم دو اكس، اي ان اف هي الداله البريميتيف، لا فونكسيون بريميتيف دو اف، الداله المشتقه ديال اف. دونك هكا فشي تمان كتلقى كيقولك باين ان اف الكبيره هي الداله الاصليه ديال اف دو اكس، انت كتنوض كتقبط الاصليه وتشتقها. دونك حنا رجعنا من هنا بهاد الطريقه هادي حتى وصلنا لاف اللي هي هادي. دونك كنشكركم على التتبع، وكنضربوا لكم موعد ان شاء الله في فيديو قادم.